عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الحبيب؟ أنا بخير وعافية، وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. أخي الحبيب، ماذا طبخ اليوم؟ طبخ اليوم العدس. قد سئمت من تناول العدس. إذا ماذا تأكل اليوم؟ أريد أن أذهب إلى الفندق لأكل الطعام، أرجو أن ترافقني. إلى أي فندق نذهب؟ نذهب إلى الفندق الذي داخل السوق. ماذا تأكل في الفندق؟ ننظر قائمة أولا ثم نطلب. هل استأذنت من المدرس؟ نعم استأذنت. بل استأذنت لنفسك ليس لي. بل استأذنت لاثنين. هيا نتحرك كي نرجع قبل الموعد. نذهب مشيا على الأقدام أم على الدراجة؟ الأفضل أن نذهب على الدراجة فإن الوقت ضيق. قد وصلنا إلى الفندق. والسلام عليكم.